السلام عليكم، السلام عليكم جماعة، السلام عليكم الفاميليا. هذه la vidéo spéciale، سمحوا لي، la vidéo هذه spéciale. هاو في العسل جماعة، هاو هاو في العسل تاعك. بسم الله. لك العسل فيه c'est un antibiotique. حنا على بالنا بلي الرسول صلى الله عليه وسلم قال لي فيها 40 شفاء، و les Anglais les chercheurs هذا هو ملقوا باللي les Anglais، اسمحوا لي، هذا من les chercheurs هذول مرقوب اللي c'est un antibiotique. Donc حنا على بالنا بها قرون وقرون، هما حتى دوكا باش يجوا يقولوا لنا. المهم parfois بنادم يدير des recherches، كيما قال لك عندك les R4، النظر تاعك les R4، هما les Français يجي يقول لها ما يعطولهاش les R4 باش نفهمك، يعطولها 4 L، 4 L، ما يعطولهاش les R4. Les R4 يهضروها الناس كيما انت nouveaux débarqués اللي دخلوا فرنسا، mais les vrais Français يعطوا لها 4 L. وهذه سقسي princesse كنزة تعطيك الخبر. المهم مرات امالك الله يجي انسان يكبر وكذا، لازم له نظريات، تغني تاع النظريات مثلا بنادم. انا بدنا في النجاح قلت ندير فيها les jumelles هذا باش نشوف فيهم العباد، فاهمني؟ هادي تشوفوا flou، بس لازم لهم réglage تريقليهم، فاهمني؟ régler هذا تشوفوا flou، هذا تشوفوا clair، اللي تشوفوا clair كان هذا وليد فاميليا، اللي تشوفوا flou هذا ماشي وليد فاميليا. Alors هذو ملاح، حاجة البعيدة تقربها، كيما دوك انا في اليوتيوب راني نشوف كيما هذا غريمية c'est microscope، لازم نشوف له، لازم له jumelles باش نشوفو مليح مليح. المهم c'est un virus جاب لي ربي. المهم c'est une paire de jumelles، فهمت؟ تستعملهم في اي حاجة، تشوف تستعملهم في اليوتيوب، تستعملهم في العواد، تشوف العواد، تشوفوا زعما كعود، ماشي عود، دي خالو العود كيما نتايا خالك العود، فهمني؟ تسمى خالك العود. واش تسمى نتايا؟ تسمي روحك نتايا كي تكون في champ de courses، انت ما déjà بلاصتك في champ de courses ما كاش، هذه definitely. انت باش تجيب روحك مع عود صحيح pur sang، انا راه pur sang شكيتش، انت بلاصتك في l'écurie. المهم بصح شريت لك، ما على جالك شريت les des jumelles. حبيت نهضر مع message هذا لخونا هادي. هادي ميرسي عليك خويا هادي على ال commentaire اللي درتولي. Jamais هضرت معاك ولا بعثت لك commentaire، بعثت لك commentaire، mais باين بلي انت وليد فاميليا. يا هادي كاين جوج حوايج، فهمني؟ Le but تاعي هنايا في اليوتيوب ناكل الخبزة مع العباد كيما هادو. Deuxième but، حنايا كيما قال له درياس حنا خاوة ما تدينا عداوة، فهمني؟ حنا ماذا بينا les Algériens، les vrais Algériens، les vrais Algériens يحبوا بلادهم ويحبوا شعبهم ويحبوا الناس تاع الجزائر، هذوك ما يعطوهم Algériens together، هذوك Algériens together، وانا مع هذوك Algériens together، فهمني؟ ماشي Algériens together ذاك تاع Algériens حاشاك تاع الخرا. اللي من تفتح ال PC تاعك هو Algerian Together، Algerian Together، حتى ولات Algérien خريه كاع، حاشاكم، فهمني. Le but تاعها شنو هو؟ ما على باليش، مانيش فاهم. حاب يحكم بلاصة بوتفليقة، حاب يحكم في ال parlement، حاب مسؤولية، حاب يزيد فيها دراهم، ما فهمتش، ما فهمتش. هم انا في هذا بالامكان انا proposaو لي الوقت هذاك تدخل معاهم في l'association، ما حبيتش ندخل معاهم. انا نعرف الخدمة تاع les Algériens ونعرف les Algériens. المهم ماشي هذا الموضوع. الموضوع حبيت نهضر عليه، نطرح عليه موضوع تاع les stars، تاع النجوم، النجوم في العالم، كيما نقولوا مايكل جاكسون، مادونا، ستيفي وندر، مايكل بولتون، كاع النجوم، les actrices، même les actrices و les chanteurs وذا، كي يلحقوا certain stage، certaine étape، ولا ما يعرفوش واش يديروا، يدخلوها la drogue، يدخلوا هذيك، يسيو كلش، فهمني، يسيو حتى ما ينقاوش. كي ما ينقاوش يضربوا فيها فلتة كيما بابا سالم، يتخطفوا. كي يتخطفوا وين يروحوا؟ يروحوا واحد l'association، secte، يعني c'est une secte، secte يهودية اسمها ربا ولا ربها، المهم quelque chose comme ça. هذيك la secte هذيك، على بالك يهود يخدموا دراهم، معروفين تجارة، هذيك زعما تداويهم، يروحوا يرولاكسوا تما في عندهم. ومن la secte هذيك كاين par exemple مادونا. مادونا معروفة، مادونا تعاون، تمد الدراهم، des millions مدت العام اللي فات، c'est des millions مدتهم، ماشي مليون تاع مليون مليون، نهضر لك 100 مليون، 200، 300، 400 مليون، فهمني، c'est des millions de pounds مدتهم لل secte هذه، ال secte اليهوديه، باش تدعمهم. Mais كي تشوف كاينه حاجه، حوايج شفتهم اليوم، هذا journal هذا اليوم وقتها هاوليك Tuesday، ما باش راكم تشوفوا فيه هنايا، Tuesday April 14 2009. Okay، هذا journal شفتوني اليوم هنايا، بصح شفت حاجه، هذه la photo تاع مادونا راكم تشوفوا فيها. Okay، بصح كاينه حاجة شفتها تاني، القى سلسله، بصح السلسلة هذيك تشوفوا فيها، استنى، باش تشوفوا فيها، ما تشوفوا فيها، خمسة، استنى تشوف هذه مع هذاك الطفل اللي تحب تربيه، خمسة هذه، استنى نريها لكم، والله ما قدرتش، هذيك فيها خمسة، تسمى خمسة. وهذه الخمسة شفتها في واحد ال site تاع واحد، قال لك خمسة تاع مسلمين وخمسة في العين فهم. Donc هذه مادونا، هذه الفيديو نتاعها، la photo نتاعها مصورة بالخمسة، وانا شفت الخمسة هذيك في واحد ال pseudo داير خمسة، وحاب يدخلنا الريح باللي الخمسة هذيك خمسة تاع مسلمين. ما على باليش العلاقة، انتم ديروا علاقة. خمسة هنايا دارتها مادونا، وخمسة تاع pseudo في اليوتيوب. الحيلة تغلب النية، قالوا لي حفر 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 لخوه يطيح فيها، رانا فيها. السلام عليكم، والفاهم يفهم.